بسم الله الرحمن الرحيم. أخواني اليوم باش نبداو في معرفة ما يسمى بالإلكتريستي باتيمون. إلكتريستي باتيمون يعني كيفاش نعملو انستالاسيون متاع الدار متاعنا من غير ما نجيبو إلكتريسيان. أول حاجة هي نبداوها في الإلكتريسيتي في الضوء أنه نتعلمو السامبل allumage. فهمتوا ولا لا؟ سامبل allumage. السامبل allumage هذايا أسهل طريقة هي باش نفهموها أنو ستيك تعطيك في المونجالة الكونتور هذاكا، تعطيك الكونتور، تعطيك مع ديجونكتور. الديجونكتور هذاكا فيه الفاز وفيه النوتر، فيه زوج خيوط، خيط نوتر بلوس فاز اللي هي السين نتاعو هاكا. هذوكم باش نبداو بيهم الانستالاسيون. هذوكم الفاز والنوتر، وهنا هذايا الديجونكتور. أول حاجة باش نعرفوها أنو باش نعملو البلان تاع سامبل allumage. سي سامبل allumage هذايا ناخدو الفازة، هذايا البلان يونيفيلير، ناخدو الفازة، الفازة تكون بروتيجي بعد الديجونكتور، نهزوها طول الانتيربتور. هذايا السيني تاع الانتيربتور تاعنا اللي هو بالعربية نقولولو القاطع. من بعد تمشي الفازة هذيك، هذه السيني تاع الفاز، تمشي للبروتكسيون، وبعدين للانتيربتور، ومن بعدين تمشي للأنبوبة تاعنا اللي هي المصباح نقولوها. ومن بعدين المصباح هذاك اللي هي اللامب نجيبولها النوتر ديريكت. هذايا النوتر، هذايا الانتيربتور، هذايا اللامب، هذايا النوتر، هذايا السورتي انتيربتور يمشي للأنبوبة، واللونتري تاع الانتيربتور يجي من البروتكسيون اللي هو يكون يا بورت فيزيبل ولا ديجونكتور. اللونتري نتاعو يمشي للفازة. حاجة بسيطة برشا، نجمو نزيدو نفهموها بالبراتيك نتاعها. نجيو للبراتيك أنو هذايا الانتيربتور قاطع، وهذايا المصباح نتاعنا الأنبوبة اللي هي عندها دوي، وعندنا ديجونكتور اللي هو البروتكسيون، اللي هو بروتكسيون هذايا سامبل. هذايا تسمى ناخدو هنا كيما نقولو هذايا الاليمونتاسيون. هذايا الاليمونتاسيون، الخيط اللي باش يجينا من المونجالة، الخيط اللي باش يجي من المونجالة فيه الخيط هذاكا نوتر اللي هو اللون نتاعو أزرق. ديما لون النوتر أزرق. اللون النوتر الأزرق هذاكا نهزوه للضوء طول، نحطوه في المصباح، في الدوي تاع المصباح. الدوي معرفش بالعربية شنو هي الدوي. طبعا النوتر وصل للدوي المصباح. ناخدو الخيط آخر اللي هو باش يمشي للمصباح تاعنا، نسكرو عليها. هذايا الدوي تاعنا اللي هي عنده أمبول تاعها
النوتر واصل، بعدين خرج خيط آخر. هذايا الخيط هذايا نزوه الانتربتور اللي هو القاطع باللغة العربية. القاطع عنده دو بورن، انتري و سورتي. نحطوه في سورتي. انتري نجيبولها خيط آخر. جبنالها خيط آخر اللي هو شكل البروتكسيون يعني لي ديجونتور و بيان بورت فيزيبل اللي هو فيه فيزيبل. نزول للسورتي متاعو يعني للخروج تاع الانتربتور. هذايا حماية. بعدين نجيبو الفازة اللي هي جاية من كونتير تاع ستيك، من ديجونتور برينسيبال تاع ستيك، نحطوها في البروتكسيون تاعنا اللي موجودة في وسط الدار. هاي الكل باش حاجة تعملها ضوء. نشعلو الانتربتور. هذايا الانتربتور نتاعنا اللي هو مطفي. هذايا بروتكسيون يعني طايحة ما يمشيش، الانتربتور ما يمشيش، المصباح ما يمشيش. نحطو الديجونتور نتاعنا اللي هو البروتكسيون نتاعنا. بعد نخدمو الانتربتور نتاعنا، المصباح يخدم ويشعل. هذايا ما يسمى بسامبل allumage. هذايا الديجونتور اللي هو بروتكسيون في الشمال تاعنا، القاطع اللي هو الانتربتور هو موجود هنا، لامبول المصباح لللامب هي هذيا، الخيط هذايا من اللامبة للنوتر اللي هو أنا جاي من السورس تاع ستيك. هذايا الخيط الأزرق، واللي جاي من هذايا النوتر اللي هو مش يمشي للنوتر. هذايا الفازة اللي مش تجي هنا، نزيدو نوضحوها لهنا. هذايا النوتر اللي هو النوتر، وهذايا الفاز. احنا جبنا الخيط تاع زوج خيوط تاع دو فيل اللي هو النوتر يمشي المصباح ديريكت، الخيط الآخر دوزيام كونتيكتور يمشي للبروتكسيون للديجونكتور. سورتي ديجونكتور فير l'interrupteur, entrée interrupteur, sortie interrupteur vers l'ampoule. هذا نسميوه سامبل allumage. إن شاء الله المرة الجاية نشوفوا درس آخر.